السعال الديكي أو الشاهوق مرض تنفسي معد تسببه بكتيريا تنتقل عبر رذاذ السعال أو العطس، وتبدأ أعراض المرض كالرشح والحمى والسعال الخفيف، لكنها تتطور خلال أسبوعين إلى نوبات سعال عنيفة تنتهي أحيانا بشهقة عالية تشبه صوت الديك، وقد تسبب قيئا أو إرهاقا شديدا. أما عند الرضع قد لا يظهر السعال بل صعوبة في التنفس أو توقفه مؤقتا، وهنا تكمن الخطورة فيما الرضع دون سن 6 أشهر هم الأكثر عرضة للمضاعفات الخطيرة المهددة للحياة أساسا. السعال الديكي الشاهوق معروف عند الناس بالشاهوق أو سعال 100 يوم. السعال الديكي هو عبارة عن مرض بكتيري حاد شديد العدوى. ميزة السعال الديكي إنه شديد العدوى سريع وينتقل في المناطق المزدحمة في المدارس، في رياض الأطفال، في المخيمات. وأسباب هذا السعال الديكي أسبابه واضحة جدا، وهو عبارة عن بكتيريا اسمها بورتيوسيس، بورديتيلا بورتيوسيس. هذه سريعة الانتشار والانتقال. أعراضه في الأيام الأولى، الأسبوع الأول الأسبوع الثاني، يأتي الطفل عنده مرحلة يسموها مرحلة النزول. هذه مرحلة النزول سعال، نزول من الأنف، حمى، غثيان، قلة الشهية، زي النزول العادي، ما كأنه مرض زي المرض الفيروسي العادي، وهو مرض بكتيري. المرحلة الثانية من أسبوعين إلى 4 إلى 6 إلى 8 أسابيع يسمى النوبة. إيش ميزة السعال الديكي عن السعال العادي؟ هو عبارة عن سعال نوبات متقطعة يتبعها شاهوق. الشهيق هذا نتيجة أن الطفل يسعل سعال متواصل ومتقطع، يشتي يعوض ليش الهواء الذي خرج منه الأكسجين، يعمل عملية الشاهوق، فيسمى في السعال الديكي. من شأن كذلك سمي بالسعال الديكي. وأكثر الأشخاص العرضة لهذا، وهو يصيب الأطفال والكبار بنفس الوقت، لكن أكثر الأسباب هو الأطفال الغير مطعمين، أحد الأسباب الرئيسية، والأطفال الذين لم يحصلوا على تغذية كافية، وبالذات الأطفال أقل من 6 أشهر. فأعراضه واضحة وبسيطة، ويمكن نميزها كلينيكيا يعني بالمشاهدة والمعرفة، ويمكن لو نشي نتأكد 100% يمكن ناخذ مسحة من الفم أو من الأنف. المسحة اللي تأخذها من الفم بتأكد المرض. في حين أن الوقاية تبدأ بالتطعيم منذ عمر 2 شهر، مع جرعات معززة لاحقا للمراهقين والبالغين كل 10 سنوات، إضافة إلى تطعيم النساء الحوامل وكل من هم على تماس مباشر مع الرضع. الوقاية زي ما قلنا أهم وقاية هو التطعيم. أهم شيء للأطفال هو التطعيم حياة بالنسبة للطفل، بالذات في السعال الديكي والحصبة والأمراض العدوى بشكل عام. ثانيا عند الطفل لما يصاب، الطفل المصاب ضروري نعزل الطفل، ما نخلي الطفل يلعب مع الأطفال، ده ضروري. الطفل كذلك نبدأ ندفع له تغذية خاصة، سوائل، فيتامين سي وهكذا. والآن بنخرج من الحر وندخل إلى الشتاء، هو دائما يزداد في فصل الشتاء، وعلاجه دائما زي ما قلنا نعطي سوائل، نعطي بخار للأنف، والأسباب الميكرولايتس اللي هو أزيثروميسين، أريثروميسين، المضاد الحيوي كورتروميسين. هذه العلاجات الخاصة بهذا المرض. والسعال الديكي زي ما قلنا عبارة عن مرض بكتيري حاد. وعلاوة على ذلك يمكن استخدام المضادات الحيوية للوقاية في حالات المخالطة المباشرة، فيما يبقى التشخيص المبكر وطلب العلاج أساسا لتجنب المضاعفات.